can fly. واش la famille، مرحبا بكم في فيديو جديد و vlog جديد في نهار جديد. J'espère تكونوا كاملين مرتاحين. ال vlog ديال اليوم ان شاء الله غادي نديرو لكم على الماتش ديالنا بين اتحاد بن سرقاو ونادي شباب تغازوت الرياضي، المباراة الاخيرة من عصبه سوس. ان شاء الله نحاولوا نجيبوا 3 points الى مكتبه، الى ما مكتباش هذه هي كره. بالاسطوريا نغنيها ودمع في عينيا، ماغازيلا شحال نبغيك يا الحسنية، حلوة ومرة عشناها في الدنيا. هو العشران، حنا دابا يلاه وصلنا لل terrain، غنمشيو ندوزو عند الحكم باش ندخلو نسخنو شوية باش نمشيو نلعبو الماتش ان شاء الله. ودابا باقي لعب واحد الماتش تاع اورير وادرار سوس، ملي يساليو ان شاء الله نمشيو ندخلو حنا باش نلعبو. ان شاء الله غادي تكون شي حاجة صداع الراس وشي نتيجة تكون زوينة. محمد، المهم خليكم مع ال vlog، وكيف العادة ما تنساوش ابوناو عندي في la chaîne. يلا بينا نسخنوا باش نمشيو نلعبوا ان شاء الله. كنتسناو الماتش تاع اورير ايدا وتانات وادرار سوسي سالي باش ندخلوا نلعبوا. معايا نجم الفريق، نجم الصعيد والعميد ديال الفريق. اجي اصاحبي اصاحبي ال capitaine d'équipe، يهضروا لينا على المباراة ديال اليوم ان شاء الله كي غادي تدوز. سير ال capitaine، غتكون لصالحنا 3 ان شاء الله. ان شاء الله تكون مباراة سد، اخر مباراة. هضر بالجد، هضر بالجد. لا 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 بعد اعوذ بالله من الشيطان. لا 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 وين علي يلا. داي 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 داي. كيشوفوني زين. ديال ال vlog ديال اليوم، كنتمنى يكون عاجبكم. نتيجة المباراة كانت 2-0 لصالح اتحاد بن سرقاو على الفريق ديالنا نادي شباب تغازوت الرياضي. قاتلنا، لعبنا كرة، درنا اللي علينا، ما مكتبش لينا نربحو. بصحة والراحة للفريق اتحاد بن سرقاو 3 points. وكيف العادة الا كنتي اول مرة كتدخل la chaîne ديالي ما تنساش تنزل لتحت abonner عندي في la chaîne وتفرقع ليا داك الجرس اللي حدا subscribe وشي j'aime ات وشي commentaire زوينين بحال.